رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين. صدق الله العظيم. رئيس الحفلة المعقر وسامعون الكرام وإخواني الأحبة، أريد أن أخطب أمامكم اليوم حول الموضوع يوم الأضحية. إخوتي في الدين، إن الأضاحي التي يقدمها المسلمون في كل سنة بمناسبة عيد الأضحى في كل زمان ومكان في مشارق الأرض ومغاربها إنما هي تذكار خالد لسيدنا إبراهيم على نبينا أطيب التحيات والتسليمات. لقد صور القرآن الكريم ذلك المشهد العظيم، فقال الله تبارك وتعالى: فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلم وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. نعم، إنه قدم فلذة كبده وقرة عينه أضحية. لماذا أيها الإخوان؟ لماذا؟ امتثالا لأمر الله تبارك وتعالى وخضوعا واستسلاما لحكم الله تبارك وتعالى، فحب الله على هذا العمل وألبسه لباس الخلود والدوام وأخلده وأبقاه في الآخرين. سلام على إبراهيم وسلام على إسماعيل، إنهما عقدا بابا جديدا في تاريخ الحب والفداء والتفاني في سبيل الله والامتثال لأوامر الله. إخوتي في الدين، لقد بين النبي الكريم صلى الله عليه وسلم وجوب الأضحية وفضائلها كما جاء في الحديث الشريف. قيل يا رسول الله ما هذه الأضحية؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم سنة أبيكم إبراهيم. قالوا فما لنا فيها يا رسول الله؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم بكل شعرة حسنة. ولقد جاء وعيد وتهديد في ترك الأضحية بعد القدرة والسعة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من وجد ساعة لأن يزحي فلم يزحي فلا يحزرن مصلانا. أحبتي في الله، لكل أمل روح، فروح الأضحية الإخلاص وابتغاء مرضات الله والاحتساب ورجاء الأجر والثواب ما يترتب على هذا الأمل الجليل. قال الله تبارك وتعالى: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. أكتفي بهذه الكلمات.